سلام حبيباتي، كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في القناة تاعي فاتي ديزاد بوجي، وانتم تفرجوا في la vidéo تاعي. ان شاء الله تكونوا في احسن احوال وبصحه جيدة يا رب. وهنا البنات كيما راكم تشوفوا ديتكم البجايه هذه الخطرة في بجاية centre، جاي في la ville هذا المحل en face ساحة فري، يعني اللي يعرف بجاية يعرف ساحة فري. Voilà، جبت لكم هادو les tables تاع salon، vraiment بزاف شابين، يعني لقيتهم جديد هكذايا، يعني ما لقيتش هادو les modèles. انا قلت والله غير نتقاسمها معاكم. وثاني شحال من وحده يعني سقساتني على les tables salon هادو، tables salle à manger. سمحوا لي برك، على كل حال على بالي طولت شوية عليكم، mais الله غالب الظروف يا البنات، واش نقول لكم. المحل هذا ما عنده لا فيسبوك لا انستغرام، يعني سمحوا لي برك جبت لكم غير رقم الهاتف ديالو. الحاجة المليحه اللي يدير التوصيل حتى لباب الدار ل 58 ولاية. ان شاء الله يعجبكم البنات هذا الفيديو وتشجعوني فيه. واش نقول لكم البنات، ما نطولش عليكم، ما علي غير نبقيكم على خير، فرجه ممتعة، سلام.